لله وإنا إليه راجعون. بلغنا خبر وفاة العالم المحدث شيخنا أبي إسحاق الحويني رحمه الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها. والله إن العين لا تدمع وإن القلب لا يحزن لفراقك يا أبا إسحاق. والله إن العين لا تدمع وإن القلب لا يحزن لفراقك يا أبا إسحاق. هنيئا لك إن شاء الله الشهادة، فلقد مرضت وصبرت، وابتلاك الله في بدنك ابتلاء شديدا وصبرت، فنسأل الله أن يتقبله عنده في الشهداء. اللهم تقبل أبا إسحاق عندك في الشهداء. اللهم تقبله عندك في الشهداء. اللهم الحقه بالنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم تقبله عندك في الشهداء والحقه بالصالحين يا أرحم الراحمين. اللهم عوض الأمة خيرا. اللهم أنزل السكينة على قلوب أحبابه وأولاده ومحبيه. ذكرني هذا الحدث أو هذا النبأ بما قاله ابن عباس رضي الله عنهما، وواقف عند قبر العالم الإمام زيد بن ثابت صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقد دفن زيد بن ثابت وأهيل عليه التراب. نظر ابن عباس إلى هذا العالم زيد بن ثابت ويدفن، فنظر وعينه تذرفان الدمع وهو يقول: لقد دفن اليوم والله علم كثير، لقد دفن اليوم والله علم كثير، لكنها سنة الله الماضية في الخلق، سنة الله الماضية في الخلق. كل يسعى ويحصل سعيه، ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيه وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. هنالك من سعيه مشكور وهناك من سعيه مأجور والعياذ بالله. فالحمد لله أن خرج أخي أبو إسحاق رحمة الله عليه بسعي أحسبه مشكورا، هو كلام الله وكلام رسول الله، ونشر ذلك